الركراكي كيربح فيكم ما خسرش، اللعابه مقاتلين كيربحوا ما خسروش. حكيمي شوف دابا ballon d'or والمشاكل وكذا، وجاي مسكين ومقاتل، وباش بنادم يبدا يصفر. حشومه صاحبي، راه هذا هو المشكل ديال المغاربه. الله تعالى. اليوم جمهور شوية كان كاعي وباغي تطمينات، واش ان شاء الله غنشوفوكم بوجه شوية مختلف بحال كيف ما فاجئتونا في المونديال؟ ما فهمتش علاش كاعي، ما فهمتش ال groupe. عاد سبوا لي صاحبي اشرف حكيمي. خدامين مزيان، كنربحوا. عنده الحق. 16 victoires consécutives، حتى واحد ما دار. 16 ماتش ربحوه بلا تعادل، 16 ماتش ربح متتالي، ما دارتهاش الالمان، ما دارتهاش السبليون، ما دارتهاش البرازيل، ما دارتهاش الطاليان. وبنادم داخل الجمهور، داخل ال terrain وكيصفر. انت مني باغي تصفر علاش داخل؟ شوف راه البرازيل فيها مشاكل ملي كيديو مونديال كيفرحوا، راه السبليون فيها مشاكل ملي كيديو مونديال كيفرحوا، راه الاوروغواي فيها مشاكل ملي كيوصلوا النصف النهائي كيفرحوا. علاش؟ حيت هما شغلهم كره، حنا في كره دابا. راه المغاربة عندهم مشكل ما كيفرقوش ما بين السياسة وكره، باغيين يخلطوا كل شيء. انت في كره باغي تصفر، انت منتخبك حقق واحد الحاجة اللي عمر شي منتخب في التاريخ ما دارها، 16 انتصار متتالي وداخل terrain وكتصفر. علاش داخل؟ علاش دخل السياسة الكره؟ راه غانا فيها مشاكل، وصلوا للنصف النهائي في 2010، كلشي فرحان وكلشي ناشط. شتوما صاحبي الركراكي كيربح فيكم ما خسرش، اللعابه مقاتلين كيربحوا ما خسروش. حكيمي شوف دابا ballon d'or والمشاكل وكذا، وجاي مسكين ومقاتل، وباش بنادم يبدا يصفر. حشومه صاحبي، راه هذا هو المشكل ديال المغاربه. راه المشكل عندكم ما كتفرقوش ما بين الكره والسياسة والاسلام وبزاف د الحوايج، باغيين تخلطوا كلشي وباغيين تخرجوا حاجة وحده. راه كل حاجة كتخرج منها حاجة. كره راه كره، سياسة راه سياسة، سير دوي معاهم. اسلام راه اسلام، دوي سير دوي معاهم. اللي باغي يدير شي حاجة يديرها، ماشي تجي حتى في كره مكلاسي حتى التاسع عالميا. حكيمي ما عرفتش تلعب مع ميسي مع نيمار، جاي يمثل المغرب، جاي لبلادو، جاي المغرب، تبدا تصفر عليه. هو كيقول وانا ما عرفتش اش طاري، علاش هادشي، انا عايش في فرنسا، علاش كيصفروا؟ واش هذا هو رقم الماتش رقم 16 اللي غنربحوا وهاد الناس كيصفروا؟ انا جاي نمثل بلادي. تفرقوا هاد الدراري ما بين المظاهرات داك السيسير، ولا بغيتو تخرجوا كانوا عندكم شي وثائق وشي دلائل وشي كذا باش تخرجوا، خرجوا سير. وهاد النضال اللي كديروا راه من نضال ما والو. هذه رسالة غنوجهها للشباب ديال زيد، غنخرجوا حنا كاع على الموضوع ديال حكيمي، غنوجه رسالة للشباب ديال زيد. شوف المناضلين اللي كنعرفوهم راه تشدوا في تزمامارت، المناضلين اللي كنعرفوهم راه تشدوا ما بانش ليهم الاثار. اما انت باش تبغي تجي تناضل ورا ديسكورد وبكرك ما تخرجش دوي، نيك امك نيك امك نيك امك. راه ماشي هكذا هي غدا، راه ماشي هكذا هي غدا. وانا اول مرة غندوي في هادشي واخر مرة. جلاله الملك في الخطاب الاخير ديالو جاوب بواحد الحكمة وبواحد الخشوريه اللي عمرني ما شفت بحالها عند جلاله الملك. علاش؟ حيت كان دستور للشعب المغربي صوت عليه، وفي الدستور كيقول لك ما نقصوش الحكومة حتى تسالي يعني استراتيجية ديالها في 5 سنين او 5 سنين او 4 سنين. اذا هو نتوما اللي قلتو بغيتو هاد الدستور وانتوما اللي بغيتو هادشي، ما نقدرش نتدخل. قال لهم ديروا خدمتكم، وهذيك راه رسالة غير مشفرة ليهم، وراهم فهموا، راهم فهموا. ولكن المغاربة ما كيفرقوش ما بين هادي وهادي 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 وهادي. وانا تراني راسي عامر وقاري شي كتوبة وقنطتي رجعتني الكتوبه وقاري ملامح ديال بنادم كما كان نوعو كنقرا ليه ملامح واصل. هاد الشباب ديال زيد راه ماشي كلكم صالحين، راه اقسم بالله ما كلكم صالحين. مثلا طلع معكم سي توفيق بوعشرين، طلعتو معاه واحد الانسانة حاولت تستفزو بواحد السؤال، اش دخل عاوتاني داك السؤال للموضوع اللي طالع كيناقش فيه توفيق بوعشرين؟ اش دخل داك السؤال للموضوع اللي طالع معاه توفيق بوعشرين؟ باش يطلع معاكم نتوما البراج ديال شباب زيد في ديسكورد، يطلع معاكم توفيق بوعشرين خاصكم تحترموه، ماشي تطلعوا ليه دريه باش تعطيه واحد السؤال اللي خارج على. وانا عارف سي توفيق بوعشرين اي حاجة كيدوي عليها بوقتها، وانا عارف سي توفيق بوعشرين ملكي. داكشي على الصديق ديالي، وانا عارف السي حميد المهداوي ملكي، داكشي على الصديق ديالي. انا راه كندوي في شي هضره اللي كاينه، وكنشوف من بعيد وكنسكت، كنبقى نقول ندوي ما ندويش، ندوي ما ندويش. دابا هاد ال plan اللي طرا دابا لاشرف حكيمي، 16 ماتش تشوف راسك رابح مع دولتك، انت كتشوف حداك نيمار ما دارهاش، كان حداك ميسي ما دارهاش، كريستيانو ما دارهاش، انت درتيها في بلادك، خاص بلادك تفرح بك. وهي 16 ماتش رابحوا، حتى واحد ما دار من هاد اللعابه اللي قلت لكم، ابراهيموفيتش حتى واحد. لا، الجمهور كيصفر. ايوا هذا هو. مثلا ندوي حنا على اشرف، خلينا في اجر الدراري، الله يكثر خيرهم كلهم مساكن، كورة كورة نشكروهم في كوره. كتمشي تقرا شي commentaire على شي تصريح ديال اشرف حكيمي، كيقول شي تلقى شي دريه كتقول لهم قولوا لي راه حنا مقلقين من الصحة والتعليم، وخرجي تيابر تلقى حبه قولها، خرجي تيابر تلقى حبه قولها. هذاك راه جاي يلعب كره ويمشي في حالاته. خرجي تي خارجه يا خانزه الصرب يماك، خرجي قولها. هذاك راه جاي يلعب كره، جاي يدير خدمته وغيمشي. هذاك ما على بالو لا بالسياسة لا بدولة لا والو، على بالو بيرفع الراية المغربية كما رفعوها وما نساوش خيرهم في قطر، رابع عالميا، عمرنا ما كنا نحلموا بها. قولوا سليسي، قولوا سباغ، قولوا انا زبي، انا حتى حاجه، كندوي على الحق. كثرتوا على كركم المغاربه. والله احنا معاه في الصحة والتعليم، كلنا كنعانيو من هذا المشكل، ولكن شي حوايج ولاو كتنقزوا ليهم خايبين بزاف اصاحبي. كره اش دخلها في السياسه؟ لعابه رابحين تحتفلوا معاهم، خرجتوا من ال terrain كتصفروا وهما رابحين 16 ماتش متابع، اللي عمر شي منتخب في العالم ما دارها. حكيمي مسكين داوي داوي وحشمان، داوي وحشمان. ما عرفتش علاش الجمهور كاعي بريء، ما عرفتش علاش الجمهور كاعي، وحنا درنا شي حاجة اللي ما دارتهاش الالمان والسبليون. مسكين من حقه، ما تبعتروا لي الاوراق، ما فهمش. ما انا جاي نلعب كره، انا نجي، هذا هو الفرق. دابا راه نيمار ملي كيمشي يلعب في البرازيل ولا ميسي في الارجنتين، راه الجمهور ما كيبداش يقول لي راه حنا كنعانيو، راه دوك راه كاع كيعانيو، البرازيل الارجنتين راه كيعانيو. لا وين دينا كاس العالم، وين ربحنا؟ لا هادو ولاو يخلطوا القحبه بمكعب غزال مع غريبة مع المعجون بثلاثة. باغي ركز في حاجة صاحبي، الدري جاي يلعب كره، خليه يلعب كره صاحبي. عيب صاحبي نبقى والله ولينا بحال مصر ولينا بحال الجزائر، واحتراماتنا للجزائر وعدم احتراماتنا لمصر والله الا.